شيء تطلبه من رب العالمين يتحقق، شنو هو؟ اخذ اللي احبها. ان شاء الله تاخذها. بدي اروح لك. وتكون من نصيبك حبيبي، شكرا لك. تريد؟ يحفظ امي واخوي والستر والعافيه، هن ذني ابو كل شيء، اذا ذني ماكو كل شيء ما عندك بالدنيا. فعلا والله، والله يحفظك حبيبي وشكرا إن شاء لك. الله. وراح نعطيك هيناي مقدم من شركة كروانجي مشروب طاقة حبيبي، شكرا لك. شيء اطلبه من رب العالمين يتحقق، الصحة والعافية. واحد اذا يريد يطلب شيء يعني يطلب الصحة والعافية يعني بس. اهم شيء هاي. يلا الله يعطيك الصحة والعافية، شكرا لك حبيبي، ممنون. شيء اطلبه من رب العالمين يتحقق، اريد يستر على الناس. اني باوع دعائي دائما ادعي للناس قبل نفسي. ليش؟ اريد الله يوفق العالم، مثل كل ما تشوف الخير لغيرك الله راح يعطيك اضعافه. فاحب الله يعطي الصحة والعافية للناس ويشافي المرضى. امين يا رب. وان شاء الله نشوف العراق باحسن واحسن اوضاع وماكو اي حروب ان شاء الله. ان شاء الله يا حبيبي، وشكرا فدوى لك. قلبك حبيبي، اشكرك.